la dernière partie de le cours un champ magnétique terrestre. Le champ magnétique terrestre, tout simplement, ou le champ magnétique créé par la Terre. علاش؟ لأن la Terre, في الداخل ديالها كاين واحد لو سورس qui nous donne un champ magnétique. Donc هذاك لو سورس غادي نمثلوه حنايا بواحد ليمون دروا. ما كاينش ان ايمون دروا في السونتر ديال التير، ولكن حنا غادي نمثلو هذاك لو سورس كوم ان ايمون دروا. هذاك ليمون دروا عنده بول سود اي بول نور. ولا مازال عاقلين في البدايه ديال شفنا لي لين دو شون مانيتيك. لي لين دو شون مانيتيك سور بار لو بول نور et entre par le pôle sud. دونك كونوا بحال هكا هدا كاين واحد لين دروات فلاكس ديال ليمون، و لي زوطخ لين كيكونوا بحال هكا. اكسيتيرا. ميم شوز هنايا. تقريبا شي حاجه بحال هكا. مزيان. دونك هنايا عندنا لي لين دي توجور سور بار لو بول نور et entre par le pôle sud. مزيان. هاد لو بول سود الجهه اللي كيشوف فيها هي كون فا كونسيديري لو نور، لو نور مانيتيك de la Terre. Le pôle هذا هو لاكس اللي كيدوز من لو بول مانيتيك. رد البال، سي لو بول مانيتيك دو لا تير. وهذا هو لو سود مانيتيك دو لا تير. مزيان. هذا هو لو بول نور مانيتيك دو لا تير لان كيشوف فيه لو بول سود، عقلوا عليه يشوف فيه لو بول سود ديال السورس. وهذا لو بول سود مانيتيك، يعني ماشي لا تير كامله غنعتبروها ايمون. إلا اعتبرت لا تير كامله ايمون سي اوتر شوز. نعتبرنا غير الداخل بحال شي كره وسط منها ايمون صافي. دونك الجهه اللي كيشوف فيها لو بول سود ديال هذاك ليمون هي لو بول نور، والجهه اللي كيشوف فيها لو بول نور هي لو بول سود. مزيان. ولكن هاد لو بول نور بيان هاد لو نور مانيتيك و لو سود مانيتيك راه il ne se coïncide pas avec le nord le réel, le nord géométrique. يعني لاكس ديال لا روتاسيون ماشي هو هاد لاكس هذا. لاكس دو روتاسيون دو لا تير كيكون يعني كاينه واحد لانكلينيزون، كاين واحد لونغل ما بينه وما بين لاكس مانيتيك. دونك هنا غادي نهضروا على هذا هو لو نور جيومتريك، لو جيوغرافيك، وهذا هو لو سود جيوغرافيك دو لا تير. دونك انا ملي عندي واحد ليغوي ايمونتي غادي نوضعوها. لو وضعتيها في اي بلاصه مثلا هنا كيفاش غادي توريونطا؟ غادي يكون لو بول نور ديالها الفوق، لو بول سود لتحت، لان هذا بول نور هذا سود. دونك لي لين دو شون راه غادي يكونوا، لان هذه كره تخيلها في 3 دي، غيكونوا هنايا لي لين خارجين من لو بول نور غاديين فيغ لو بول سود. دونك غادي بحال هكا. دونك غادي يكون هذا هو لو نور، لانهم ديما غادي يمشيو سيلون لو سونس سود نور. دونك غادي يكون لو نور ديال ليغوي ديال لو بوصول كيشوف في لو نور ديال مانيتيك ديال لا تير. الا بغيت نعرف انا لو نور ريال غادي ندير واحد لانكلينيزون، هاد لونغل هادي تقريبا نقدروها تقريبا 11 فاصلة شي حاجه دوغري. وحاجه اخرى هو ان هاد لاكس هذا كيتبدل، كيتغير، يتحول ماشي ديما بحال هكا. دونك كيتحول بواحد لا فيتيس تقريبا 50 كيلومتر باغ اون. فاهم؟ يعني كيتحول ماشي فيكس لو نور مانيتيك ديال لا تير. مزيان. دونك لو شون مانيتيك تيرستر حتى هو كيتميز بواحد الفيكتور اللي كتخلي ليغوي هذه اللي مثلنا هنايا هادو بحال هكا العكس. دونك في هاد لو بوين هذا كاين واحد الفيكتور، كاين اي فيكتور هنايا
Donc le champ magnétique est caractérisé par un vecteur. Donc ولكن هذاك الفيكتور ديال لو champ magnétique فيها جوج ديال لي كومبوزونت. فيها واحد لا كومبوزونت horizontale غنسميوها BH. C'est la composante horizontale du champ magnétique terrestre. وفيها واحد la composante verticale نسميوها BV. C'est la composante verticale du champ magnétique terrestre. Le champ magnétique terrestre هو la superposition ديال هاد les deux champs magnétiques. ديال هاد les deux composantes. La superposition راح شفناها هي la somme vectorielle ديال deux vecteurs. هادي هي B terrestre. Le champ magnétique terrestre. يعني لو ضعنا واحد ليغوي في هاد لو بوين هادي ها كيفاش غادي تكون. غادي تكون ديما انكليني فيغ لا تير. لو نور ديالها غيكون ديما فيغ لا تير. وحاولوا تجربوها هادي نشوفوا لاحظتوها. ليغوي ايمونتي ديال لا بوصول لا اي ايغوي ايمونتي ديما غادي تكون مايله فيغ لا تير بهذا الشكل هذا. ماشي ما كتكونش اوريزونتال. علاش؟ لان كاين واحد لا كومبوزونت فيرتيكال. ولكن كي ديريج ليغوي في لا ديريكسيون سود نور هي هاد بي اش. مزيان. هاد لونغل اللي كاينه اونتر بي اش اي بي توتال اللي كاينه ما بين le champ magnétique terrestre et le champ horizontal, le vecteur horizontal, il y a l'angle d'inclinaison, كتسمى l'angle d'inclinaison. ما نخلطهاش مع هذه. دونك هاد l'angle d'inclinaison يمكن لي نحسبها بشي غولاسيون. مثلا سينوس ديال l'angle est égal BV sur B total ou bien B terrestre. Ou là, cosinus, اللي غادي يساوي لي BH sur B total. Ou là, tangente, اللي غيساوي BV sur BH. Ou bien sinus sur cosinus. دونك هادشي اللي كاين في هاد بروميي كور هذا اللي خصني نعرف. pour récapituler هادشي كامل اللي خصني نعرف هو comment déterminer les caractéristiques du champ magnétique dans un point. Soit كان le champ magnétique créé par un seul source ou la plusieurs sources. بحال لو كا إلا كان عندنا deux aimants أو لا كان عندنا un aimant avec le champ magnétique terrestre. كيفاش نجمع deux champs magnétiques dans un point. Donc من بعد غادي نشوفوا le champ magnétique créé par un courant électrique. Salam alaikum.